26000. شوفوا شحال غتجبد. 100 درهم ما طيرش البنكه، عندنا البركه، حنا عندنا البركة في الرحبه. دابا انت شاري ب 26؟ 26000 عطنا. تبارك الله، زوين. شوية شوية. كلشي ديالك اخي جابو. خدام دريس. خليه. اي بالك بالك. ولو عم تمشى الشمايل علينا ليه. لانه 120 البيع ديالو ان شاء الله. شحال كتقول؟ وما مازال ما قطعتيش. بيع. ما بالك ما بيع اليوم. الله يسخر لك. ها. الوريقات بعدا pedigree مليح راه كاين داكشي اللي كاين. كما سمعتوا الاخوان، الثمن اللي معطي في السوق مازال ما قطعش، الله يسخر ليه. صباح الخير عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم مباشرة من سوق ثلاث ديال الخميسات. كما كتشوفوا معنا الاجواء هي هذه، رحبه واخا هكاك راه خاوية شوية، ولكن مخاطيه بركه. غادي نبارطاجيو معكم ان شاء الله داكشي اللي كاين. نتمنى من الله ينال العشاء ديالكم. الفيديو ديال اليوم غادي نبداو بهذا الخير الاخوان اللي قدامنا تبارك الله. كما كنشوفوا، اش داير في السن ديال اخويا هذا؟ رباعي. عطاكم شي حاجة ولا مازال؟ الله، مليون و40 كما سمعتوا الاخوان، رباعي مليون و40، كسيبه ديال الطريق اخويا. البارود، سامع البارود. ثلاثة ديال المواسم اللي دايز تبارك الله. المرقد ديالو منين؟ منين؟ دار الداري. دار القداري. مرحبا بكم يا اخوان. قول لي اخويا، تخلي نمرة التليفون بغيت توصل معك شي واحد. مرحبا. 06 73 73 10 10 91 91 55. 55. الاسم كريم؟ علال. علال. كما سمعتوا الاخوان، النمرة ديال السي علال. كان شي حاجة ديال المعقول وبغيتو تواصلوا مرحبا. جدع راه رباعي. اخويا والف مرحبا. ثلاثة ديال المواسم اللي ضارب. ثلاثة ديال المواسم. كما سمعتوا الاخوان، ثلاثة ديال المواسم اللي ضارب. راه خليت باه في الدار وجدتوها بزاف عليا الصير. مزيان اخويا، الله يسخر. الله يحسن العون. الله يحسن العون اخي. دابا القضية شوية قاصحة مع العلف والامور شوية قاصحه. الله يسخر لكم اخي، الله يسخر لكم. اخوان، النمرة ها هي كما سمعتوا، رانا بارطاجيتها معكم. مليون و40 اللي هي مازال ما قطعتيش ياك اخي؟ قاطع ولا مازال؟ مازال ما قاطعش. كما سمعتوا الاخوان، راه مازال ما قاطعش. الله يسخر، الله يسخر لك اخويا، بارك الله فيك. وانتم كتشوفوا الفريخات هادو اللي قدامنا. السلام عليكم، كي داير مقدم؟ بخير؟ ساعة مزيان؟ مزيان. افريخات زوينين عندكم اليوم ها؟ زوينين. بريقات ياك؟ فروخه بجوج جدوعه. جدوع على الوريقات ديالهم بجوج ياك؟ هذا عنده الوراق. هذا عنده الوراق واللي هذا ما ملي عندوش. هذاك اللي ما هذا ولد كفاح هذا. ولد كيفاش هذا تبارك الوريقات. الله. عطاوك شي حاجة ولا مازال؟ عطوني مليون و10 بجوج. بجوج مليون و10. هذا الشيء عطوني فيه. شحال باش قطعتي؟ وقلت له شي 300. 300. الله يسخر، ما بقاش بيناتكم بزاف. المهم الاخوان، البيع ديالهم 300 كما سمعتوا معنا، مليون و10 اللي معطيه. فريخات تبارك الله، واحد عنده وريقات وواحد لا. جدوعه كنشوفهم راهم هادو. الله يسخر لهم. كاين مليح تبارك الله، الصور كاين. جدع هذا تبارك الله عند سي مصطفى، وريقات ديالو pedigree. شحال تيبدا دابا سي مصطفى؟ 2 ملايين و120. 2 ملايين و120 البيع ديالو ان شاء الله. شحال كتقول؟ وما مازال ما قطعتيش. بيع. ما بالك ما بيع اليوم. الله يسخر لك. ها. الوريقات بعدا pedigree مليح راه كاين داكشي اللي كاين. كما سمعتوا الاخوان، الثمن اللي معطي في السوق مازال ما قطعش، الله يسخر ليه. وقول لي سي مصطفى، لا تبغي تخلي النمرة ديالك يتواصل معك شي واحد مرحبا. قول لي 06 06 13 13 22 22 62 62 74. 74. كما سمعتوا الاخوان، النمرة ديال السي مصطفى. كان شي حاجة ديال المعقول بغيتو تواصلوا، جدع على رباعه الوريقات ديالو pedigree. ها هو كما كتشوفوا معنا. الله يسخر لك، الله يسخر لك السي مصطفى، بارك الله فيك. اخوان، غنشوفوا الخيرات ديال با السحامي. خويا عبد العالي، عطاوك شي حاجة ولا مازال؟ 140. 140. 7000 درهم اللي معطيه. اش داير في السن ديالو اخو عبد العزيز؟ يلا تيجمع. يلا كيجمع الناس معنا الاخوان، مجموع صغير يلا جاي بسم الله. 7000 درهم اللي معطيه. نعاود تبارك الله راه كيتخير. قطعتي اخويا عبد العالي ولا مازال؟ مليون اخر. مليون البيع ديالو. 10000 درهم الاخوان. النمرة ديال عبد العالي، قول لي يا عبد العالي خلينا النمرة اخويا. 0761 0761 78 78 72 78 18. 18. اخوان النمرة ديال السي عبد العالي، الناس ديال الرباط الله يسخر ليهم الاخوان. 10000 درهم البيع ديالو، معطيه حاليا 7000 درهم. يلا جاي بسم الله بالجموع، الله يسخر ليه. وكاين هاد البرقي تا هو راه على حسابه، غادي نسولو عاود كنشوفو هو هذا السن ديالو راه جموع. خويا عبد العالي البرقي عطاكم شي حاجة ولا مازال؟ 360. 360 البيع ديالو ان شاء الله. مليون 500. 500 كما سمعتو، 360 اللي معطيه، مليون و160 البيع ديالو، 2.5 مليون. الله يسخر لك. النمرة ديال التليفون الاخوان، الا كانت شي حاجة ديال المقال بغيتو تواصلوا معنا نبارطاجيتها معكم. باب قادر صباح خير، كي داير؟ بخير، صحة مزيان، اللهم لك الحمد. عطاك شي حاجة بهذا الخير باب قادر ولا؟ باقي على الله. باقي على الله كما سمعتوا الاخوان، مازال على الله. الله يسخر ليه المليح راه كاين تبارك الله. الاجواء ديال الرحبه راه هي هادي، عاد الخيرات مليح تبارك الله. خويا نبيل الله يسخر لك. الله يحفظك اخويا الفلاح. واش استفدتي دابا خويا نبيل؟ كاين 2 ملايين و40. 2 ملايين و40، مازال ما قطعتي شي؟ مازال أخويا مازال ما قطعتش. كما سمعتوا الاخوان اللي معطيه مازال ما قطعش، الله يسخر ليه. غادي نشوفوا هنا احمد بن خدام. وريقات اخويا طيبين. وريقات أخويا. وريقات ديال الله يسخر ليه. مليح راه كاين تبارك الله. عطاكم شي حاجة اخويا طيبين ولا مازال؟ كنا 140 ما عطاوناش اخويا. ما عطاوكش. عطاوك 7000 درهم دابا، 140 اللي عاطين. بغينا 140. 140 البيع ديالو. كما سمعتوا الاخوان راه مازال ما عاطينش 140 البيع ديالو. وكاين وكاين الخناش وكاين السي. تحية الناس طنجه، كي داير خويا؟ بخير. تحية طنجة، واحد واحد صحابي والقدام والجداد. وتحية لحموده الخريبكي يا طيب. حمود انا صاحبي انا ضروري. السكر عليا هاد الايامات ما عرفت مالو. وراه كله ظروف اخي، كره مشغول مسكين، الله يسخر ليه اخي. صاحبنا على دم واحد. هذاك الشيء اللي كاين، الله يسخر ليه. ما عرفتش. وتحية لخونا حموده من هنا من سوق ثلاث خميسات، الله يسخر ليه. كاملين. وتحية للمغاربة كاملة من يا حموده. معقولة. الاخوان البيع ديالو هذا راه 7000 درهم. وحمزة ركب ركب احمد ركب. احنا خاطرين في حاجة، احنا لو خاطرين لما نقول ما يصير. شو كاين ما ركب ولا خدمة ولا اخرى. المهم الاخوان كتشوفوا الخيرات هذه ديال المقدم العربي طيب، الله يسخر له. خويا احمد عطاكم شي حاجة ولا؟ 130. 130، 6500 درهم الاخوان اللي معطيه. نعاود كنشوفوا هو كيتمشى، النخوه راه كاينه، الله يسخر ليه. اي بالك بالك. ولو عمدك بالشمايل علينا ليه. شحال؟ 130. 6500 درهم اللي معطيه الاخوان، الله يسخر. كما يكون جمع. جموع على جموع. لولو. عاود كما كنشوفوا قدامنا الاخوان مجموع 6500 درهم، باب الله. حميد، اشوف هذا الخير. عربي جديد شحال؟ هنا هو. جديد صغير. ما تعطوني قبل دراهم دابا بدي الدري ما شاطو. ما شاء الله. وصل السن دابا واقيلا. بيع اسيدي بيع. قول السيد شنو؟ هنا هو. هذا السيد راه كيسول. مرحبا. دوك العربي. عطوني 130,000 دابا. وهلي بحال صافي شي. خليه. الله يربحك شي. فريق معايا الله يسخر. ما ريقل معاكم. اخويا لا ما نبيعوش 130. ها انا مهم اصاحبي ولكن صافي. فضي معايا الكلمه. ايوا صافي حميد. معاكم. صافي 26000. شوفوا شحال غتجبد. 100 درهم عطيك حتى البنكه، عندنا البركه، رحنا عندنا البركة في الرحبه. دابا انت شاري ب 26. 26000 عطاتنا 100 درهم. 100 درهم تربح. ها عطيك البنك. ما تعطيهاش لك. عطيك البنك. نقول حلالا طيبا. مليون كيعطي 17 100 في البنك. دابا عطيني 10000 ريال، 26 عطي 10.